باهي، باش نشوف شوية تعليقات. ثم شكون يسأل هذايا première ولا deuxième؟ بالنسبة لل première ولا deuxième، هذايا راهو première ou deuxième، première ou deuxième. اللي قريت مثلا توا باش نقراو ال filetage، كيفاش نصوروا ال filetage. اللي كان انت قريت ال filetage في ال cours نتاعك راهو ال devoir داخل في ال filetage. اللي كان ما قريتش في ال filetage تنجم تاخذ فكرة عليه، ما عينكش، هذيك حاجة. اما هذايا موجود في ال première او في ال deuxième. ثم شكون يقري filetage في ال première وال deuxième. باهي، نكملوا. Donc باش نعملوا filetage. بالنسبة لل filetage عندنا هذه تسمى vis، هذه vis تعرفوها، مش الناس الكل تعرفوها. هذه vis. ثم حاجات تظهر banal نحكي عليها، راهو les niveaux نتاع التلامذة مش كيف كيف. ثم حاجات واضحة الاخر، اما راني ديما نمشي مع اضعف niveau. Donc هذه ال vis نتاعنا، هذه يتسمى filetage. هذا حروف هذه تسمى filetage بكل. هذه vis، هذه tête de la vis. ما يهمناش برشا pour le moment، يهمنا من بعد في ال dessin d'ensemble، اما pour le moment هذه حكاية فارغه. لكن مش ماكش مطالب باش تصور ال tête de la vis، عادة يعطيك ال tête de la vis حاضر. شنو باش تصور انت اذا كان جاي question باش تصور ال vis؟ كيفاش نصوروا؟ نصوروا ال contour extérieur نتاع ال vis، نصوروا ال limite، هذايا ال limite de filetage، خاطر ال vis كل مش بالضرورة تبدا من الاطرف للاطرف. ثم vis تبدا هنا هنا هنا، ثم شكون فيها filetage كان ال partie هذه انت وال vis. Donc ال limite نتاع ال filetage، نصوروا ال chanfrein هنا، نعملوا chanfrein. ذكركم chanfrein حكينا عليه بكريك، هو pour faciliter ال vissage. نعملوا chanfrein باش نسهلوا ال vissage، نعملوا chanfrein في الاول ومن بعد نصوروا deux traits fins. Donc في ال filetage رانا نعملوا deux traits fins. هذايا ما نصوروش بعمرك، لا مطالب لا باش تصور هذه لا باش تراه هذه كان في ال vue réelle هذه. Donc ال filetage هذا كله نعوضوه par deux traits fins. نصور l'emballage من برا ونعملوا deux traits fins وكهو. Donc هذا ال fin، ال filetage هذا يتعوض deux traits fins من داخل، بالطبيعة اللي مصورين بالروج هذوما fins، خط رقيق معناها. باهي، هنا كي نخزروا ال vis من على traits fins نصوروا 3/4 de cercle، 3 3/4 دايرة، تعمل دايرة ناقص 4. باهي، هذيك fin وال sommet، كل شيء fort كان ال filetage يتصور من داخل 3/4 de cercle، 3/4 de cercle من داخل. هذايا filetage يكون كيما نشوفوا فيه توا. هذايا راهو très fort بالنسبة لل limite نتاع ال filetage، هذا يتصور très fort كان ال filetage من داخل. هذايا très fort زاد كان ال filetage يتصور fin. باهي، هنا ملاحظة مهمة باش نستحقوها من بعد في ال dessin d'ensemble، اللي راهو ال trait caché راهو ما يقدر حد. قولوها مش معناها كل شيء ينجم يتعدى عليه trait caché، معناها كي تبدا حاجة مخبية، vis هذه مخبية تصور caché، vis مخبية en face مقابلة معناها تصور cercle 3/4 caché. هذايا taraudage تو نشوفوه من بعد caché، كيف كيف taraudage في الشيرة الأخرى caché، معناها كي تبدا حاجة مخبية نصوروها caché، ال caché ما يرحم حد. باهي، représentation du taraudage. كي نصوروا taraudage هنا، taraudage معناها taraudage، taraudage معناها ال filetage intérieur، مع اللوالب الداخلية في l'écrou اللي هنا. شفتوا اللوالب هذوما من داخل، هذوك اسمهم taraudage، اسمهم taraudage، les taraudages هما اللوالب الداخلية. كيفاش نصوروهم اللوالب الداخلية؟ ما تنجمش تصورهم، ما تنجمش تراهم كي تشد هذه en face ما تراهمش. Donc شنو هو الحل؟ الحل لازمنا نعملو coupe، لازمنا نقصوها على اثنين. Donc هذه في pièce taraudée، هذوما taraudage من داخل، هذه معناها هذه ال coupe قصيناها، هذه taraudée. كيفاش يتصوروا؟ كيما عملنا كيما عملنا ال filetage نفس الطريقة نعملوا taraudage، لكن les traits fins هذوما نتاع taraudage نعملوهم من برا. علاش ما نعملوهمش من داخل؟ على خاطر من داخل فارغ، هذه perçage فارغ، تنجمش تعمل trait في الهواء، لان تعمل trait فسط ال matière. Donc ها هو ال niveau. نتاع taraudage، وهذا ال niveau نتاع ال perçage. Donc ال très fin نعملوه لبرا. باش نصوروها، نصورو cercle كاملة بالنسبة لل perçage، هذا cercle كاملة، وبالنسبة لهذا كالعادة 3/4 de cercle كيما ال filetage، أما لبرا في ال matière البرا. هذه فارغة، هذه هواء، كي نخزرو منها على الجنب هنا فارغة في الوسط، donc هذاك هو نعمل 3/4 de cercle البر، يعني فارغة هذيك فاتحة، هذيك فارغة، donc نعمل 3/4 de cercle ديما في ال matière. به، نمشيو توا représentation taraudage borne. ايش معناها taraudage borne؟ معناها بالعربي ثقب غير نافذ، معناها ثقب مش كيما هذايا. معناها كي تاخذ pièce تعمل لها perçage، تنقبها، لكن مش اللطرف اللطرف، تنقبها توصل حتى لهنا مثلا ولا للشطر، ومن بعد تعمل taraudage. باش نشوفوا تو كيفاش نصوروه taraudage. اول حاجه لازمنا نعملو coupe باش نرجموا نراوها من داخل. هذه ال taraudage من داخل. Donc هذاك l'emballage، ال corps براني نتاع ال pièce، هذاك ال symétrique، l'axe de symétrie عادة يبدو حاضرين، هذاك ال perçage الاولاني، الثقب اللي عملناه. لاحظوا اللي هنا في الثقب اللي ثم حكايه هذه ديما يسأل عليها التلامذه، علاش الحكايه هذيك؟ هذيك la forme du foret، ال forme نتاع المثقاب، ال mèche اللي نقبنا به يخلي traçage، يخلي ال forme هذيك ديما في اي perçage. ما ثماش perçage هكا، perçage ما ثماش perçage هكا، ديما هكا perçage، هذيك ال forme du foret. هذا نحكي لكم pratiquement. باهي، donc هذيك ال taraudage، نعملو deux traits fins نتاع ال taraudage من برا. علاش من برا؟ خاطر هذا perçage فارغ هذاك، ما تنجمش تعمل في الهواء، ديما ال taraudage من برا. ونعملوا ال limite كيما عملنا ال limite نتاع ال filetage، نعملوا ال limite نتاع ال taraudage يقف غاديك. هذا هو ال taraudage كيفاش نصوروه. ونعملوا les hachures. شنو هما les hachures؟ هو التخديش، ال partie اللي قصيناها. التخديش هو هذه مقصوص، هذه فيها hachures، donc نخليو كان هذه ما نعملوش فيها hachures. هذيك ال taraudage نتاعنا. به، représentation des filetages et taraudage monté. كي تبدا عندك vis و اسمه trou taraudé monté، نفس الشيء، يلزمنا نعملو coupe باش نراو من داخل اش صاير. Donc كي نعملو coupe، هذه هي ال vis نتاعنا تقف الا هنا، البقيه هذاك taraudage فارغ وهذا ال perçage فارغ. Donc كيفاش نصوروها الحكايه هذه؟ نصوروا ال vis كيما شفنا بكري كيفاش نصوروا ال vis. انت ماكش مطالب باش تصور، ونفسر لك من بعد نستحقوها في ال dessin d'ensemble. ونصوروا ال partie اللي بقات نتاع ال taraudage. عادة ال partie اللي بقات نتاع ال taraudage نعملوا ما نخلو partie jeu هذيك نتاع ال taraudage، ونصوروا l'emballage extérieur ولا les pièces، معناها ال forme des pièces نتاعنا، ونعملوا les hachures. Les hachures اللي هنا يتعداو لل très fin ويقفوا في ال très fort. اش نلاحظوا لهنا؟ نلاحظوا اللي كي تعمل vis و écrou، ال vis تغطي على l'écrou، معناها ال vis تغطي على ال taraudage، filetage يغطي على ال taraudage. نفس الحكايه اللي هنا، ال filetage يغطي على ال taraudage. ال filetage نصوروا عباره على vis وحده والباقي كله taraudage، donc ال filetage يغطي على ال taraudage. Donc la représentation de la vis cache celle de l'écrou. Donc vis نتاعنا تغطي على l'écrou. ليه الملاحظة اللي هنا نسيت ما حكيتش عليها، هذه اسمها écrou. ثم ناس هذه سألته في ال devoir، وثم شكون الأغلبية مع هذه اسمها écrou، واضح؟ هذيك écrou، écrou. Donc نرجعوا. باهي، توا représentation du filetage cache la représentation du filetage cache celle du taraudage. كنا نحكيو عليها توا بملخص. هذا كي نعملو vis plus écrou، ال montage vis écrou، هذايا ال vis تغطي على l'écrou، l'écrou هذيا تولي خل وراء ال vis ما عادش تظهر. كي ناخذو vis plus écrou ولا trou taraudé، ثقب trou taraudé نتاعنا، ال vis هذه تغطي كيف كيف كالعاده، ال vis تغطي على l'écrou. Donc نصوروا vis هذه كلها vis عاديه والباقي هذاك l'écrou، donc ال vis تغطي على l'écrou. باهي. هنا باش نحلو قوس، ولا خلي من بعد القوس في ال dessin d'ensemble، عندنا برشا حكايات في ال dessin d'ensemble. Donc ال vis تغطي على l'écrou. Donc هذا كيفاش يتصور، vis cache celle de l'écrou. Exercice هذايا rapidement، باش نعملو exercice على ال filetage. Donc في l'exercice نتاعنا هذايا، on va chercher les éléments filetés. Les éléments filetés نتاعنا، عندنا ال filetage موجود لهنا، هاهما deux traits fins، filetage موجود لهنا، موجود لهنا filetage. هذا élément fileté، هذا filetage، هذا filetage، هذا filetage، هذا filetage، وهذا filetage. هذا السؤال عطيته في ال devoir، في devoir من الدوفوارات. طلع لي les éléments filetés باش يتعود التلميذ اللي عندك deux traits forts وفصلهم deux traits fins راهو vis. Deux traits forts وراهم deux traits fins وثم hachure من هنا راي écrou. Donc les éléments filetés اللي عملتهم تو، باهي، هذوما filetés. هذا هاو trait fin، donc filetage. هذا trait fin، filetage. هذا trait fin، هذا trait fin. هذا بيناتهم الزوز، هاكا باش نظهرها، بيناتهم الزوز هنا ما ثماش filetage. Donc في الوسط بيناتهم ما ثماش filetage. هذايا ما فيهاش filetage، ما عندناش deux traits fins. باهي، هذوما les éléments filetés en face. باهي، عاش نبداو كي نخزروا لهم vue de droite، vue de gauche، على اليسار من vue de gauche. Donc هذا élément fileté على خاطر ثم 3/4 de cercle. هذا ما هوش fileté، deux cercles هذوك. Donc les éléments filetés عندنا هذاك شنو واخد 3/4، ثماش 3/4 اخرى، وين ثم 3/4 راهي fileté. هذا exercice على ال filetage. باهي.